السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم معايا في قناة يوميات أم ريم. اليوم إن شاء الله غنشارك معكم الدجاج بالدغميرة، بقاو معايا حتى الاخر. كندوزو باش نوجدو الدجاج، نشرملوه. عندنا الدجاج، عندنا الملح، عندنا البزار، عندنا سكينجبير، وعندنا الخرقوم، وعندنا السمن، وعندنا حامض مصير، عندنا الزعفران، عندنا الهريسه، وعندنا الثومه والربيع مطحونين. كنديروا التوابل ديالنا كلها هنايا. دابا كنديروا الحامض مع مالح، ما نقويوش الملحة والسمن حتى هو مالح. درت ضامه الزعفران، واللي عنده زعفران شعره من الاحسن. دابا كنشرملو الدجاج مزيان، ومن الاحسن الى شرملتيه وخليتيه بايت كيجي زوين. كنزيدو شوية البصله، صافي. هاد الدجاج ديالنا كيطيب. كنزيدو كاس ديال زيت الزيتون وزيت النباتية مخلط. كنديرو الكبده كنسلقوها في شوية الماء، درت فيه شوية الماء وطريفت الحامض فسلقت الكبده. دابا كنزيدو البصله، واللي بغى يخلي البصله يحيد الدجاج ويدير البصله. انا درتها دابا مزروبه عليها شوية. هو الدجاج ديالنا من بعد ما طاب، الدغميره ديالنا كطيب. الزيتون كنسلقوه في الماء. الدجاج ديالنا باش نديروه في الفران. هو الزيتون بعد ما سلقناه كنزيدو عليه من هذيك المريقه ديالنا. سلقتو باش تحيد منه ديك الصودا. ها هي الدغميره ديالنا غادا كتوجد. الدجاج درتو في الفران، الدجاج ديالنا كيتحمر في الفران. هي الدغميره ديالنا كتوجد، كنبقاو نحركو فيها حتى تتوقف الزويته ديالها، حتى تتنشف مزيان. هذا هو الشكل النهائي ديالنا، وشكرا للناس اللي كيديروا تعاليق زوينة، ومرحبا بكم كاملين.